الرحمن الرحيم. اخوان، بغيت نتكلم مع خوتي الوداديين. ما تسكيبيوش الاخوان الفيديو، ما تدوش، اسمع مزيان الله يرحم لك الوالدين، لان الراي ديالك مهم باش نتشاركوا الاراء وما نبقاوش نتيريو في بعضياتنا، لان بزاف ديال الجماهير الوداديه كنشوفها كتبقى تيري في الجمهور، لا حق الجمهور دار. اخوان، راه الجمهور ماشي هو اللي مشى جاب ارتورو بيدرينيو بزباله مال، راه الجمهور ماشي هو اللي مشى جاب نيونغ ومشى جاب لك هاد البوليفي الفلالس اصاحبي، اللي هذاك البانيكوا صاحبي ما كيقد يدريبلي تا راسو اصاحبي، حتى داك فاكا براسو تيمشي بحالو الله يعاوننا ويعاونو. حتى داك لعاب اصاحبي رطيطه بلاعب بشوية عليه، موالفين في داك الدوري البوليفي، ما كاين لا كورة ما كاين لا press. ترى المغرب راه ما كاين لا pression، راه خصك الفلالس كيطيروا. دابا الاخوان، ما يحز في نفسي وغتقدروا تشاركوني الراي، ان الناس اصاحبي اللي عندهم القرار وكمنخرطين، الناس جالسة كتفرج في الوداد كتاكل العصا. واش ما فهمتش انا هاد الناس واش تنطيحوا ال deuxième série عاد ينوضوا يديروا شي حركة؟ راه هاد الرئيس بهاد الفلسفة ديالو بهاد الطريقة ديالو التسييريه راه خصو يبات من الصباح. وعباد الله، كانوا عندك دراري مزيانين، ناض هو كيفكر لمصلحتهم هما على مصلحة فريق الوداد. قال لك حكا moralement لورش ما راه الاخوان، راه هذيك الخرجه اللي دار يتمنى الاخرى راه كانت كفيله باش تنوض عليه الصعره باش يمشي بحاله باسم القانون. الاخوان، راه ما نكذبش عليكم، راه هذا راه باغي يقزم نادي الوداد الرياضي. انا راه ما غنلوم لا مدرب لا والو، انا راه كنشوفها اي تمنى، انا راه ما كنعرف حتى واحد. هذا هو السبب اللي خلانا نوصلوا لهاد الحالة هادي. كان عنده شوية بصيص ديال الامل يمشي يجيب مدرب اللي سميتو كتهضر عليه عموتة. مني شتو انا جاب هذاك، اقسم لكم انا عشت كارطيرون صافي، عرفت القضية ما فيهاش اللعب. ما نكذبش عليكم الاخوان وغتشاركوني نفس الراي. اول حاجة عموتة ماشي غنقول لكم عنده عصا سحريه باش غادي يجي غنصافي نديو البطولة غنديو، لا. عموتة كيعجبني انه انسان ما كيخلي حتى واحد يتدخل ليه في الاختصاص ديالو. باش نكونوا واضحين، راه حنا كنعرفوا عموتة. عموتة راه كنتي مزيان غتلعب، ما كنتيش مزيان والله لا لعبتي، وطير شي طير والله لا لعبتي. اخوان، راه شوف هذا الموضوع هذا راه تقدروا تشاركوا معايا نفس الفكرة نفس الراي. اخوان، راه الا لاحظتوا راه نفس اللعابه اللي تيكارطاو في العهد ديال داك اللي ما يتسماش بن هاشم، المدرب اللي صراحة كنت كنحتارمو، ولكن الطريقة باش ولا خونا كيسير وصافي ما باع ليه كاع الركائز وخربق ليه الفريق. انا كنت مني منه، كنت رئيس كنبغي الوداد، مدرب كنبغي الوداد، سي بن هاشم، والله تنمشي بحالي برا، والله لا بقيت تصيفط لي صاحبي الدري مزيانين وتجي تقمر لي لعابه انا ما كنعرفهمش، لعابه انا اللي déjà لعبوا معايا. اخوان، الله يرحم لكم الوالدين، هذا هو المشكل. هذا السي ايت منا هو اللي داير لنا المشاكل. انا كنتمنى يفهم راسو، الا كان كيبغي الوداد يحط اخويا دوك السويرتات ويعتذر ويقول لهم كنعتذر، الوداد كبيرة عليا، ما يمكنش هاد السيد هذا راه يمشي باغي تسير. سير اخويا دخل على ال Football Manager، سير اخويا دير Football Manager وبقى تلعب مع راساتك. الوداد راه ماشي ديال اللعب، راه ما يمكنش اصاحبي. كانوا عندك دراري، كان عندك فريق على الاقل مزيان اصاحبي، ماشي كنقول فريق واعرين حنايا ولكن كان effectif، كانوا دراري مزيانين، كنتي تعزز. اخوان، هذا ما عندوش غرض شي حاجة سميتها كره ولا projet ولا. هذا الغرض ديالو كيستغل الفريق الوداد بالاسم ديالها باش كيروج لشي اسماء، شي لاعبين. جيب ليا بانيكوا تيعرفوه بواه، فاكا تا هو لعاب. اخوان، الدوري البوليفي راه دوري ضعيف الاخوان، ترى لعابه عادي في البطولة يمشي حي يدردك عليهم اصاحبي، راه الناس ما والو ميتين اصاحبي. وانا كنظن ان هذا السيد هذا راه لا يفقه في كره شيئا. اخوان، راه البارح انا شفت سان داونز المحترفين اللي عندها وشفت الترجي، راه ما يمكنش اصاحبي، راه ما يمكنش اصاحبي باغي المحترفين هذيك في عوض خاسر هو زبالة مال اصاحبي، ها بانياغوا مليار ونص، الاخر جايبو ب 700 مليون، ها ارتور مليار. ترى اخوان راه ميزانية الوداد كتاكل العصا الاخوان. ترى دابا راه يعلم الله شنو هما كاين في داك العقود والغرق المبين اللي كاين. ترى بقى خرج خرجه بقى كيقول لنا 20 مليار اللي خسر في العام. واش اصاحبي هذوك اللعابه نخسر عليهم 20 مليار؟ خويا انت جبتيهم انت تحمل مسؤوليتك، الوداد ما غتحملش مسؤولية في داك الشيء. باش نكونوا واضحين الاخوان، راه ما يمكنش. واش انت جايب لي صاحبي العاهات وتقول لي انا خاسر 20 مليار؟ انت على ما كتضحك، راه ما يمكنش اصاحبي. و10 المليار حتى هي مشات، هذه ديال كاس العالم حتى هي. اخوان، هذا اقسم لكم بالله، هذا ما تبقى تقول لي شي واحد يقول لي نصبر عليه. ولا هو يبقى يخرج يقول لك صبروا عليا. راه هذا راه ما كاينش الصبر، هذا خصو يمشي بحاله اليوم قبل من غدا. دمر الوداد كتعرف ودار ليها الشتات المبين. باش نكونوا معاكم واضحين، لان رئيس الهدف ديالو في البناء راه اول حاجة كيحافظ على الاستقرار ديال التشكيلة ديالو. ما كاينش شي لعاب انت titulaire كتلعب مهم غتحيد. تا هما ضحاو تا بداك البرازيلي اصاحبي فيريرا، تضحاو به ما بقاش كيلعب. شوف المشكل اللي واقع لهم بيناتهم، ما بقاش كيلعب والله لا بومبا بالله. هذاك ارتور تا والله لا بومبا، هذاك الساخي تا هو. ما يمكنش مصلحة الوداد هذه اخويا، ما يمكنش الاخوان. كارتيرون البارح راه ولات الماس هي الوداد، او البارح راه ولات الماس هي الوداد. حنا راجعين طايحين ال bloc وكنتسناو الناس يماركيو، ما يمكنش. وكاين شي واحد كيقول لك الوداد كانت واقفة، تبهديل هذا. عطيوني الاراء ديالكم وتحياتي، وديما وداد ولا عزاء للحق.